السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. عواشر مبروكه، الله يدخل عليكم هاد سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر. مؤخرا انتشرت واحد الصورة ديالي عبر مواقع التواصل الاجتماعي واللي لقات بزاف ديال الاعجاب، ديال التصويره ديال مول الكاسكيطه دار محل ديال الزريعه. كما كتشوفوا هذا هو المحل، ها هو فينا هو. فهاد الصورة اللي تخدات الاخوان غير للتذكير، فهي ديال واحد الصديق ديالي هنايا عنده محل ديال الزريعه، كنجي عنده قلت ليه غنتصور وغندير لك الاشهار المحل ديالك. انا حاليا ما عنديش محل، والله يعطينا منين نعطيو ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا القدام نديرو حنا المشروع ديالنا الخاص ونشروه لكم هذيك الساعة عبر الصفحة ديالنا، ومرحبا بكم عندنا. هذا المحل ديال بوغنيغن متواجد بحي ميمونة، كيبيع فيه الزريعه كما كتشوفوا الاخوان. ها هو هنا حدا الروضة في شارع محمد سميحة. اي واحد بغى يتقدى الزريعه، ما داكشي اللي كيتعلق بالمسائل ديال السقاطه، يجي عند خوكم بوغنيغن. انا راه غنحط لكم الرقم ديال التليفون ديالو، كيجي صحاب les livraisons Glovo المسائل يجيو يتقداو من عنده ماشي مشكل. كنشوف بزاف راكم عارفين ويلي كنبوس على يدي الميمات كيدير الاشهارات على السبا والمحلات ديال ال plaqueurs والكوافورات وصحابات l'esthétique، ما فيها باس. تا خونا مول الزريعه ولد الشعب وغيبقى ولد الشعب، ومول الزريعه كاين في اي حي وفي اي درب، ما فيها باس. سوا نديروا ليه الاشهار ونتعاونوا معاه، والله يسهل على الاخوان. كان معكم مول الكاسكيطه، عواشر مباركة، والله يدخل عليكم مضرب دار بالصحة والسلامة. السلام عليكم.